السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية الجزائر. احنا رانا فرحانين كي روحت المغرب. المراركة راكم تعرفونا جيدا وتعرفونا رجلة. حنا ماناش منافقين، ما نكونش انا نلعبها راني معك وانا ضدك، لا انا مانيش معاك ونبين لك باللي ماشي معاك من الاول. روحوا تروحوا، اقسم بالله يا المغاربة وتلعبوا كاس افريقيا تلعبوها في الخليج ما تدوه، حنبالكم وصلتوا خلاص. هذه هي النتيجة تاع تخونوا القضية. العرب كامل contre كم، العرب كامل contre كم. انا المرة هذه كي خرجت بلادي الجزائر supportيت مصر، نعتبرها بلادي deuxième. المغرب قلت لك قبل ما تهز راس العرب هز راسك من البوسه. قبل ما تخمم تروح تجيب كاس افريقيا روح تجيب اختك من الخليج واسبانيا. بسلام.